السلام عليكم، تحياتي لكم وكنتمنى نكون خفيفة وظريفة على قلوبكم. الفيديو اليوم على الزامل ديال الطنزاوي، على الزامل ديال الطنجاوي. كطرح سؤال وانا غنجاوبك عليه. انا ما كندافع على مول القناة المليونيه ولا القناة الصغيره، انا ما كنسعى، ما كنضرب في تضاريس، انا ما كنتغزل في نسا الرجال. سمعتيني الزامل ديال الطنجاوي؟ انت اللي كطرح السؤال على مولات القناة المليونيه، سير طرحها على اللي دايرها في عنقك، شابره الطرقان وسامحه في يماك، متبع النساء ومتبع المؤخرات ديال النساء. فهمتيني؟ الطنجاوي الخانز، الطنجاوي الرطيطب، الكلب. تايا مي غادي تطرح سؤال على مرات الراجل، واش ضاربه بيماك الكاغيط؟ مي عطرح سؤال انت على مرات الراجل، قول لي عطرح عليها كيفاش دارت الاجهاض. طرحوا على اللي دايرة في عنقك، اللي شاده الطرقان وسامحه في يماك تما بلا دين ولا ملة. فهمتيني؟ الوجه ديال الرئيس دي اسرائيل، او الوجه ديال الرئيس دي اسرائيل. عرفتيني اش غنقول لك يا والدين امك، يا ولد الحرام، يا الطنجاوي الخانز، يا الكلب، يا ولد الحرام. فهمتيني؟ انا ما كندافع على حد، انا ما شاريني قناة مليونيه، ما شارياني قناة صغيرة، انا ما كنسترزقش منهم، انا ما كنتخلصش، وانا مع ولاد الحرام بحالكم، انا معود الكلبة بحالك اللي ما عندي يماه لا دين ولا ملة، ما عندي يماه لا، ما عندوش الكتاف ديال الخدمة، وانا معاك والزمن طويل يا ولد الحرام، يا ولد الزانية اللي والدك جوج ميمات، زوج ميمات. سمعتيني يا الكلب؟ عتطرح سؤال وانا غنجاوبو عليك يا ولد الكلبة. انا لا قناة مليونيه ولا قناة صغيرة، ما كيهمني حتى شي واحد، كيهمني هاد الوجه الكلب، هاد الوجه ديال الرئيس ديال اسرائيل. فهمتيني يا الكلب، يا ولد الحرام، يا الساعيه ولد الساعيه، يا ولد الحرام. انا معاك والزمن طويل، حيت انت قلتي ما كتخاف ما كتحشم. هذا الطنزاوي واجرك على الله، وهذه كاتي واجرك على الله يا ولد الكلبة. انت يا وجهك باين وانا ما كيعرفني حد. شتي لا الفرق اللي بيناتنا؟ انت كلب كتسعى ولاصق في المؤخرات ديال النساء، لاصق في المؤخرة ديال مولات القناة المليونيه ود بنتها. عجبك يا ولد القحبات؟ فهمتيني يا ولد الحرام، يا المسلوق، يا الكلب، يا السلقوط. وانا معاك، انا معاك، انا ما مع حتى قناة، انا ما كندافعش على مول القناة المليونيه واخا تعيا تلصقها. فهمتيني يا الكلب، يا ولد الكلبة. انا مع قرانك، انا مع قرانك اللي ما عندهمش الكتاف ديال الخدمة، اللي تابع النساء ديال الرجال وكيقولوا لهم خرجوا وضحوا لنا شكون انت تكون على وجه الارض يا الكلب، يا ولد الكلبة. شنو كون انت؟ وشكون اللي عاطيك الاذن يخرج يتوضح لك شي واحد؟ انت الزبل ديال الزبل ديال المغرب. سيدي يماك شبرتي باطيره، مشيتي لاسبانيا وجلستي فوق ديك الكريسي بحالك بحال المريوه، صيفتي السلقوطه القحبه اللي عامل في عنقك يا ولد الحرام تخدم عليك، وانت قابلتي المؤخرات ديال النساء. عجبك مولات القناة الصغيرة جالسة على بشكليطه وحاشاكم داخله الشلحه ديال الزق ديالها يا ولد القحبات في البشكليطه، وانت كتشكر وتعلي يا ولد الحرام. عجبك بنت مولات القناة الصغيرة يا الكلب، دختي دوخوك المؤخرات ديال النساء يا ولد الكلبة. وانا معاك، انت عطي سؤال وانا اللي غنجاوبك. انا ما كيهمنيش مول القناة المليونيه، حيت مول القناة المليونيه ما شاريني، ما كندافع عليه، ما عامله قناة عليه. انا عامله قناة لولاد الحرام بحالك، لولاد القحبات بحالك يا ولد الحرام، يا الزامل اللي ما عندكش الدرع ديال الخدمة. فهمتيني؟ مقابل النساء خصك النساء يمشيو بحالهم باش تجلس انت يا المريوه توريك المراة مني عملت الاجهاض يا ولد الكلبة. مرة اخرى انا غنشرحولك، الا بغيتي الشرح انا غنشرحولك. اما مولات القناة المليونيه ما غتشرحش الكلب بحالك، الكلب اللي كتعجبو المؤخرة ديال المراة ما غاديش يشرحولو، حيت تما تجلس يماك فوق ديك الكريسي ترنح وبستيلو في يدك وعتعمل فيها انت قاري وفاهم وولد القاع والباع، وانت عيس السلقوط والزانية يا الزانية والزانية يا ولد الحرام. فهمتيني يا الكلب، يا ولد الكلبة؟ انا معاك والزمن طويل يا الطنجاوي الخانز، يا ولد الكلبة، يا ولد الزانية، يا ولد الحرام. من انت كتحرم النساء د عباد الله كاملين، كتحرم اللي بغيتي وتحلل اللي بغيتي، وحنا حتى حنا عندنا غنحرموا اللي بغينا ونحلوا اللي بغينا. انت حللتي المؤخرة ديال الشيخه، وحللتي المؤخرة ديال مول القناة الصغيرة، وحللتي المؤخرة ديال بنتهم، وانت تابع النسواني كامل عمل اللور يا ولد الحرام، وكتقول لهم شرحوا لي كيفاش تعمل الاجهاض يا ولد الكلبة. انت راجل وكتقول كدافع، خصنا نعرفوا واش الدفاع عطى ليماك الكونطراطو، قالوا لك مشي هاك ال contrat باش تخرج مولات القناة المليونيه ولا مول القناة المليونيه ولا مول القناة الصغيرة يشرحوا لك يا ولد الكلبة. شكون انت؟ السعاي ود السعاي ود الزانية ود الحرام، فهمتيني؟ والدك زانية ومربيك اخرى، وديتي قحبه طلقاها في الطرقان وتابع النساء المؤخرات اخرين. هذا اللي انت شايفينك في التواصل الاجتماعي، ماشي شي همه وشان. اللي همه وشان راه عندهم شي حاجة ديال البلاد كيمشيو يهضروا عليها، عندهم حاجات اخرين ديال الكره كيمشيو يهضروا عليها، ماشي كيهضروا لي على المؤخرة ديال المراة جالسة فوق البشكليطه عملوا بحالها. خصك دابا كلشي يجلس لك على البشكليطه يعمل بحالها باش تتفرج يا ولد الكلبة وتعطينا الراي ديالك. الله ينعلك الوالدين يا ولد الحرام، يا الرئيس اليهود، يا ولد الكلبة. بزاف على يماك كيما كانت كاتي دي فرانس ما كيعرفها حتى شي واحد، فهمتيني؟ قول اللي بغيتي تا انت، تا انا وراك والزمن طويل. شتي الزوامل بحالك كنحماق عليهم انا يا ولد الحرام. انا هو اللي غنخرج في يماك طول وعرض، انت والسكيري اللي كيرضع الحماره حاشاك اللورانيه د الحماره، فهمتيني؟ انت والسكيري زوامل سلاقط ولاد الحرام، ما كتحشموش ما كتراعيوش، وانا وراكم والزمن طويل. دابا كيسحب لك دابا انا كيهمني غتقول مول القناة المليونيه اللي عتصيفط له الفيديو ديالي، وانا في كنعرف انا شي مول قناة مليونيه؟ انا ما كندافع عليه، ما عندي قناة عليه. حتى اللي داير التصاور ديالهم معلق مراتو، تعلق مولات القناة الصغيرة، كتعلق بناتها، كيحمقوك تشوف المؤخرة ديال النساء، فهمتيني يا ولد الحرام؟ حتى هو اللي كتسترزق عليهم، اللي كتسترزق عليهم وتاكل عليهم وعايش بيهم. واخا مشيتي للدول الاوروبية وانت لاصق في وحداين لصقت العمى في الظلمة يا ود الزانية. ايوا هكا دي فرانس معاكم، وعاد تحزم ليماكم، وعاد تبقى تعطي ليماكم، وعنوري ليماكم على التواصل الاجتماعي الطنجاوي الخامج الزامل ود الزانية شني كيعمل في النساء د المغاربة، فهمتيني يا ود الحرام؟ ما عاد تنساليش يا ود الكلبة، فهمتيني يا ود الكلبة؟ ها وانا باقا غنجاوبك، تعطي سؤال وانا اللي غنخرج نجاوبك عليه من اليوم فصاعدا يا الخانز يا ود الخنزه يا ود الكلبة، انا اللي غادي نجاوب عليك، فهمتيني؟ ما كيهمنيش مول القناة المليونيه، ما كتهمنيش انا مول القناة الصغيرة، انا كيهموني الزوامل بحالك اللي كيتبعوا النساء ويبقاو يتفرجوا لهم في المؤخرة ديالهم، وكيبقاو يشكروا ويعليو في المؤخرات ديال العواول المينوريس، فهمتيني؟ العواول باقي صغار، حتى كتحمقك تشوف لها المؤخرة وتزين لها في التضاريس يا ود الكلبة، وعاد كتعطينا المواضيع مهمة. ايوا حنا معاك في المواضيع المهمة يا ود الكلبة. تحياتي لكم، وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، والناس اللي كنعرفهم انا يسمحوا لي، حيت هادو ولاد الحرام خصك تخرجي لهم بحال هكا، تخرجي في يماهم طول وعرض. تحياتي لكم.